السلام عليكم اخوتي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وعافيه جيده ان شاء الله. كما تعرفوا داخل المواطنه ريدي تو دي تشيطادينانسا اخر شهر فيه هو هذا شهر 9، يعني الخلاص غادي يكون في هذا الشهر هذا اخر شهر نهار 27 في هذا الشهر 25 29 27. من بعد غادي تحبس ويخص الناس يدفعوا طلب جديد، يعني في ابتداء من 25 29 28 في شهر اكتوبر. ما غاديش نطول عليكم بزاف، غنخليكم مع التوضيحات هذه اللي كاينه في هذا الفيديو هذا. كما تشوفوا معايا اخوتي هنايا في هذا الموقع هذا ريديتو دي cittadinanza ايكو un modulo per il rinnovo، كما هو reddito di cittadinanza quali modulo per il rinnovo del beneficio. المهم يعني باش تعرفوا بان يعني الناس اللي غادي يوصلوا 18 شهر تقريبا دابا راه يوصلوا له وقيلا اخر شهر هو هذا شهر 9 والخلاص غيكون يعني في 27 غيتخلصوا الناس في هذا الشهر هذا اخر شهر، ولي دوموند غيبداو يعني من اكتوبر 28 اكتوبر يبداو الناس يدفعوا في الطلب للحصول مرة ثانية على الريديتو دي cittadinanza داخل المواطنة. ولتفعيل هذه المسألة لابد من واحد المودولو اللي غادي نشوفوه هنايا، غادي تشوفوه معايا هنايا، اللي ضروري انه دير تعمرو المودولو باش تطلب داخل المواطنة. Reddito di cittadinanza è il modulo per la richiesta di rinnovo e lo stesso utilizzato per la domanda. هو المودولو تقريبا راه هو الدوماندا، يعني الاولى غيكون مع الدوماندا بطبيعة الحال. الدوماندات كانوا فاتوا الدوماندا الناس اللي داروا الدوماندا من مارسو ديال 2019 تقريبا دابا غيكملوا 18 شهر، بطبيعة الحال غيخصهم يدفعوا طلب جديد عاوتاني. ما غيمشيش داكشي اوتوماتيك كي اللي تحسب لي راه يمشي داكشي اوتوماتيك، لا ما كايناش المساله، ضروري من تفعيل واحد الطلب جديد للحصول على الريديتو. المهم الرينوفو potrà essere consegnato già dal 28 ottobre، يعني الشهر الجاي ديال شهر 10، لانه غادي يحبس شهر، يعني الناس غيتخلصوا في هاد 27 سبتمبر غيكون خلاص الباغامينتو كما القاعده دائما تقريبا في هاد لي دات هادو 25 29 27 تيكون الخلاص. الناس اللي تكونوا دفعوا الطلب اول مره يعني للحصول على دخل المواطنه فالخلاص يكون عندهم يعني في لو 15 الكوين ديتشي سايديتشي تيكون الخلاص ديال اول مره، من بعد تولي الخلاص يعني تيجي تقريبا 25 29 27. كما قلت لكم يعني يبدا الطلبات غادي تحبس داك الشهر، يعني لو 27 حتى لو 28 يبدا الكونسينيو ديال الطلبات الدوماندي بطبيعة الحال للحصول على الريديتو دي cittadinanza. كما قلت لكم كومي فاري دوماند ضروري من واحد المودول اللي خصو تعمروه نتوما بطبيعة الحال. الناس اللي غادي يوصلوا 18 شهر خصهم يعمروا هاد الدوماند هادي الريديتو دي cittadinanza كومي فاري دوماندا per il rinnovo. modalità per il rinnovo sono le stesse previste per اول مره كيف ما اول مره يعني الطلبات كما القاعده اول مره كيفاش ما دفع الانسان اول مره اون نوفا دوماندا بير ريديتو دي cittadinanza. خاص عاوتاني الانسان يدير دوماندا جديده كما دارها اول مره، غير هاد المره هادي كاين واحد المساله جديده اللي غادي تشوفوها معايا دابا هنايا، هي ديال هاد الموديل هذا اللي تشوفوا دينوميناتو اسمحوا لي اس ار 180. هذا الطلب هذا اللي خصكم ضروري انكم ندخلوا نشوفوه هذا الموديل هذا المودولو اسمحوا لي المودولو امس دوماندا ديال ريديتو دي cittadinanza وحتى كذلك بنسيون دي cittadinanza اس ار 180. ضروري ان الانسان يعمرو كما تشوف معايا هنايا. نشوفوا اش فيه لي كوادري خص تعمرهم بطبيعه الحال. dimenticare quindi il vecchio modulo SR solamente quello aggiornato al 2 aprile 2018 sarà
accettato ai fini della richiesta di reddito pensione di cittadinanza. Non ci sono comunque grandi novità da segnalare ai fini della compilazione, visto che è cambiato solo la parte introduttiva. Sono stati introdotti 2 punti al quadro G. زادوا فيه يعني هاد المودول هذا الاس ار كان زادوا فيه واحد جوج ديال لي بونتي كيمشوا في بونتي الكوادرو جي. المهم اخوتي هاد المودول هذا اللي كاين يعني فيه بزاف ديال لي كوادري، بزاف ديال الحوايج اللي خصكم تعمروهم بطبيعه الحال. ما غاديش تقدنا يعني 5 دقائق ولا 6 دقائق باش غادي نشرحوا جميع المسائل ديال هاد الموديل هذا كما قلت لكم، لانه فيه بزاف ديال الحوايج. ممكن انكم يا اما تدخل سميتو الموقع ديال الامس اللي تعرف يعني يدخل الموقع ديال الامس وممكن يكومبيلاري الموديل هذا ديال اس ار 180 لوحده، سينو يعني بالمساعده ديال الكاف كما تعرفوا. يمشي الانسان الكاف بطبيعه الحال او البوسطه كذلك الوفيش ديال البوسطه كل 5 ايام في اول شهر. ممكن ان الانسان يمشي في الاول 5 ايام الاولى ديال الشهر الانسان يمشي للوفيش ديال البوسطه كذلك. ممكن يعاونكم يعني في الكومبيلاري باش تعمروا هذا الموديل هذا. Faticherezza e su quando e dove consegnare il modulo, come stesso per il reddito cittadino. Possiamo vedere come fare a compilare. المهم الموديل هو هذا اخوتي كما تشوفوا فيها، يعني نشوفوا شحوايج فيه مثلا على الاقل باش تكونوا واخدين فكره كما تشوفوا هنايا. نقدر نخلي لكم اللينك ودخلوا وتشوفوا المسائل كامله، موداليتا ديال كيفاش تعمروا. الانسان اللي بغى يعمر هو النيت 15 يوم كون تجربة ترمي تشاسكونو ترمي سيرسونال كوميدي. المهم غياخد بزاف ديال الوقت باش غادي نقرا هادشي كامل ونعمرو. المهم الموديل هو هذا كيما تشوفوا الكوديشي فيسكالي الامس دي دوماندا الريديتو دي cittadinanza الكونيوم الاسم نومي كوديشي فيسكالي داتا دي ناشيتا الكوموني دي ناشيتا. الموديل هذا المهم كما تشوفوا يعني غادي تعمروه بطبيعه الحال كما قلت لكم بالمساعده ديال الكاف او دخلوا الموقع ديال الامس بطبيعه الحال. ممكن انكم تعمروه نتوما النيت، ما كاين حتى شي مشكل، والامور راه غادي تكون يعني واضحه، ما كاين حتى شي مشاكل، ما غادي تكون حتى شي مشاكل بطبيعه الحال. المهم اخوتي غادي نخلي لكم الموقع وغادي تدخلوا تشوفوه يعني بنفسكم وتشوفوا جميع المسائل اللي خصكم تعمروها في هذا الموديل هذا اس ار 180. يعني ولا الامور ما غيكون فيها حتى شي مشاكل بطبيعه الحال. من بعد راه غادي يبداو ثاني تخلصوا يعني في الريديتو دي cittadinanza داخل المواطنه. ما عليكم الا تدخلوا الموقع ديال الامس وكذلك تسكاريكو هذا الموديل ديال اس ار 180 او اتصلوا يعني بالكاف او بالوفيتشي ديال البوستي ابتداء من الخامس من كل شهر. ما تحرموناش من اللايكات ديالكم ومن الدعم ديالكم ومن التشجيعات ديالكم. نتلاقى معكم في حلقه اخرى ان شاء الله، او استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.